خريبة معاوية. وهذا المكان مكان معاوية بن أبي سفيان. هذا هو مكان معاوية بن أبي سفيان. شوفي يلا كلمة هذه معاوية، هاي الخريبة ومعاوية بن أبي سفيان. شوف وينه؟ وينه؟ صور كلها منتبه المنظر هيك يعني. مين هذا المكان؟ لمين هذا المكان؟ هذا على ابن سفيان. مين ابن سفيان؟ ابن سفيان. مين؟ يا عم صورني؟ ايه لا عم صورك لك. مين هذا المكان؟ لمين؟ لوين؟ ما بدي. رح ياخذونا على العراق. لا على العراق. لك العراق. العراق؟ هذا مكان مين؟ هذا؟ أكيد؟ جنة؟ لا شوف تعال صور من يسار يلا ودي الصورة اللي عندي ماما هاي حتودي الصورة كيف تسوي؟ هذا مكان معاوية بن أبي سفيان. هذا مكان أول خليفة أموي. شو الشهادة والله النصر. سوي لكم حركة. ضحكوا. هذا هو. ها أبوك ايه سوي لك حركة. ايه لعنة الله على صاحب البيت. هاي مكان. هذه خريبة مالتهم. هذا مكان معاوية بن أبي سفيان. هذا الحبيب البحر. هذا ابن آكلة الأكباد. أنت أبو اللمع. هذا مكان. شوف ربك. تعال. لا. وهذا من هذا مكان معاوية بن أبي سفيان. وهاي الشجرة مدفون تحت هاي الشجرة مدفونة بنات أبو بكر. أدري ليش بتحب؟ هاي بيتكم هذا بيتكم؟ مطرح الباب تبع معاوية. هاي الباب تبع معاوية؟ مين معاوية مين؟ معاوية ابن أبي سفيان؟ هاي مكان معاوية ابن أبي سفيان؟ شو اسمه؟ ممنوع الدخول هون؟ هذا مكان الحارس بتاعه. مكان الحارس بتاعه بتاع معاوية. نقدر نصور شوية. هنا مدفونة بنات أبو بكر الصديق الزنديق. وهاي الشجرة الميتة هي تحتها بنات أبو بكر الزنديق. وهنا معاوية بن أبي سفيان ومدفونين بنات عبد الرحمن بن عوف. بنات عبد الرحمن بن عوف مدفونين هنا وياهم فرقة بقى. وهاي الشجرة الخبيثة اللي ترعرعت منها بنات أبو بكر الزنديق. وهاي موتوها هم هلا واحد ما كسلوا سبحان الله ميت. وهنا تحت هاي الصخر مدفونين بنات أبو بكر. وهاي القريبة وهنا معاوية. صورني.
من زار قبري وجبت له شفاعتي. ألف هلف. هذا إله شفاعة. شوف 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 ايش كاتبين. من زار قبري وجبت له شفاعتي. خليه يشفع لي هذا الكلب ابن الكلب، خليه يشفع لي. أريد أشوف هالكلب اللعين قاتل أهل البيت هو وابنه اللعين، هذا توجب لنا شفاعته؟ يعني هو ملعون أبدا عن جده. أهل أمية كلهم ملعونين. أهل أمية نعم عادة، وهو تقريبا على رأس القائمة نقدر نقول. هو ابنه هو اللي قتل الحسين. ابن اللي قتل الحسين هو حارب عليه. أمه أكلت الأكباد. هند اللي أكلت كبد الحمزة، وأبو سفيان. ألا لعنة الله على الظالمين. زين شلون كاتبين هنا من زار قبري له شفاعتي؟ هذا مقام معاوية الملعون اللعين لعنة الله عليه إلى أبد الدهر. أهم ذاك أهم ذاك. اي والله. ريح الله صدقك، ريح الله صدقك. هاي مدح عراقي، هذا مدح عراقي لمعاوية. ريح الله صبغه، ريح الله صبغه. هاي أغنية. يلا معانا. مدح عراقي. يلا طبعا هو صفنا في مدح ما يحتاج ما يبين. يلا لون كذا. يلا خليه بدربونه هم يا اخي. ما يدربون بلهم مال ذكريات. معاوية هذا اللعين. اقول لكم واقع خلينا نحرك نفتح الباب وجهي. يلا ابتسموا على الكاميرا، ابتسموا. اهم ذاك معاوية، اهم ذاك، اهم ذاك. لا تنزل علينا. يلا صور. انا شفتك. وين شفتك انا من قبل ما شفتني هون. هلا شفتني هون. الله يحفظك. مين هذا المقام لمين؟ مقام سيدنا معاوية الصغير. معاوية الصغير يزيد الكبير. جده الله أعلم. جده هو معاوية بن ابي سفيان. الله أعلم. ما هو هذا معاوية بن يزيد بن ابي سفيان. ايه هذا اللي ترك الخلافة. هذا اللي ترك لأهل البيت. ما فارق. ترك الخلافة لأهل البيت. واخذوها منه. لا ترك الخلافة. زين كيف قتل؟ ما بده يعني. ما بده خلافة. زين كيف قتل؟ رجل تقي.